هسه نصفط المواعين بالغسالة. أول مجال الخواشيق، هاي الخواشيق نصفطها، خواشيق استشاشين، الأمور هاي كلش ناعمة. هذا الشطل، هذا مصفي مال شاي. عندك هذا المجال القلاصات، كاسات، الأشياء اللي مو كلش خشنة. وهنا آخر شيء تصفطون المواعين، الصواني الصغار، الطاوة. يعني هذا مساحة أكبر ومسافة أكبر بيه. نخلي هذا نوعية التايت المخصصة اللي هو استعمله فينش. هذا هنا مكانه المخصص له، ما يقبل غلط. عندكم هذا الملمع ماركة فينش، ماش ماركة. هذا المجار المخصص للملمع. عندكم مجار، نعم المجار عندي قاعد تشوفوا، قاعد تشوفوا هذا الملح هذا ماركة فينش، يعني ماركة لا بأس بها وعملية، وأغلب الناس يستعملونها. بس بالمناسبة شنو ملاحظة ننتبه، يكون البنكة مطخ. هاي عندك هنا بنكة، هاي بنكة، ننتبه مطخ ويا الأغراض الموجودة اللي هي المواعين، الجدورة. يعني هاي الملاحظة عندي. شوف هاي عندك بنكة ثانية، انتبه يكون مطخ حتى ما يصير عطل بالغسالة. نسد على كيفنا الباب.